عندهاش المخرج. في ال large خذاو. انا ما نقولش بينالتي، اما عاود هذه وريني. اعطيني الصورة. شوف، مؤامرة موجودة على تونس والجزائر، انا نقول لك من الاخر. مؤامرة. موجود، اي نعم موجودة. قبل كان عندنا واحد واقف لهم شوكه في حلقهم، جينا نحيناه في الكاف اللي هو سي طارق بوشماوي، فهمت؟ والمؤامرة توا من الامور شكون؟ سايبه، كمل احنا. والمؤامرة من شكون؟ ممثلنا تو في الكاف ماهوش موجود، ربي يفرج عليه. أمين. زادوا تحلوا على في العريض. المؤامرة من شكون سي عبد الباقي؟ مؤامرة من الناس اللي ما تحبش تونس خويا وتغير من تونس، وراي تونس مش تقعد على قلوبهم، ومش تقعد تونس سيدتهم، ومش تقعد تونس هي اللي تقود القاطره في افريقيا كلها. هل أن اللوبي اللي يقوده المغرب قاعد يأثر على قطاع التحكيم في القارة الأفريقية؟ والله شوف، انا ما نقول كلام الا ما تبدا عندي enquête وتبدا عندي des preuves ملموسين، اما انا مانيش بهيم في نفس الوقت. حاشاك. والجزيريه وبيان الاتحاد الجزائري اليوم ما هوش مبني على باطل، وانا تفرجت في ماتش الجزائر واليوم ثم على الاقل ثلاثة لقطات فار، ماتش الجزائر وبوركينا فما فاسو. ضربة جزاء واضحة. même pas رجع الفار، فهمت؟ وقال لك شنو؟ كان نلعبوا بالفار. قداش المرة نقول لكم الفار هذه كذبه؟ راهو الفار جايبينه باش يشرعوا الجرائم نتاعهم، باش تولي الجريمة شرعيه. قال شنو؟ كان الفار قال، وهي جريمة ارتكبت في ال terrain، d'accord. L'arbitre هذا اللي حطوه من غانا شبيه بالاخرين، راهو اللي عنده زاد اموره، فهمتني؟ ما هو اموره. قال نظيف بشير الحساني البارح. شوف شوف، يقول لي حب بشير الحساني، بشير الحساني حكم، وهذاك حكم معاه ويحكم باعتدال وواحد وكل شيء، mais دوسيات المحمى في افريقيا نتاع غانيين معروفه. باهي شيخ، باش نعاودوا نذكروا بها احنا بقيت من واحد. باهي يا سيدي، باش تفسر لي انت arbitre VAR؟ باهي هبط لي ملا غدوه هيثم يزفر. هاو فما arbitre VAR جزائري في الغرفة اليوم، الحلو. يا ولدي. هاو جزائري، يعني يعيش نفس المأساة اللي تعيشها كرة القدم الحلو التونسية. الحلو يتحط في تونس، مش تونس. في تونس. إيه. يعني جزائري كان نجم هو كذلك هو deuxième. هو هذيك التكتيك وين يجي هو؟ انا نحط لك تزيري، ماك تحب تزيري، انا عندك تزيري في الفار، والفار يجي مع عيط l'arbitre ولا l'arbitre يقول له لا، خاطر l'arbitre c'est l'arbitre qui décide en fin de compte. هذيك الجنجيل وين يصير هو؟ والجنجيل يصير في وسط ال terrain. الحق انا معاه، شفت لقطة يوسف انت في ضربه الجزاء، ما عاودهاش المخرج. ما عاودهاش المخرج.